أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور آرت. هنكمل الجزء التاني من عمل الشنطة. بكمل الغرز على نفس النمط ونفس الاتجاه لغاية لما بوصل لطرف البلاستيك الموجود في الجوانب، وبكمل لغاية لما بيفضل معايا مربعين 2 في نهاية الصف أو 3. كل صف بينتهي حسب المتبقي معايا من مربعات، وبكمل عليه الغرز زي ما هنشوف. أبدأ أعمل الصف التاني من الغرز، بيبدأ بالشكل ده وبيكمل هنا عند الأطراف على مربعين 2 زي الصف اللي قبليه، وبكمل وأشوف اللي متبقي معايا ايه وبكمل عليه الغرز. غالبا وعادة وفي كل الأطراف هينتهي معايا يا إما 3 يا إما 2، فبكمل الغرز ومش هنلاحظ إن في اختلاف في نهاية الغرز من كل اتجاه.
هتنتهي الغرز في الأطراف البلاستيك الموجودة في الجوانب بنفس الشكل وبنفس الترتيب الموجود في الجزء الأساسي من الشنطة، مش هيكون في اختلاف كبير. أنا بس هنا عايزة أوريكم إن هي متشابهة، وكل طرف نفس الكلام أنا بكرره. هتكون الغرز بتنتهي بمربعين أو 3 مربعات. وبالنسبة للزوايا ممكن تنتهي على 3 مربعات أو مربعين. هنا هتنتهي على مربعين، ومن الزاوية التانية انتهت على 3 مربعات، وبكمل الغرز بنفس الشكل. نخلي بالنا ان الغرز تكون مكتملة في كل اجزاء الشنطة، ما يكونش فيه غرزة نسياها او غرزة لسه ما خلصتش، لان في النهاية بعد تركيب البطانة بيبقى صعب جدا ان انا ارجع تاني اكمل غرزة لسه ما كملتهاش. طيب المرة دي انا ما ربطتش الحلقة المعدنية في البداية، لا انا هنا كملت الغرز، بعد كده هبدأ اركب الحلقة المعدنية. والسبب ان انا عندي مربعات او عندي فراغات كافية ان انا ادخل فيها الابرة واسحبها من الناحية التانية من غير ما يكون في ضغط على البلاستيك او على الخيط. فهنا هربط 3 ربطات للجانش، وهدخل الابرة بين الفراغات الموجودة من الناحيتين، وبشد على الخيط بعد ما انتهي، لان ده جزء يعني مهم جدا ان الجانش يكون ثابت، ما يكونش فيه اي خلل، او ان هو ما يريحش معايا بعد كده وما يتفكش. وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز من الناحية التانية علشان يثبت. بعد ما انتهيت ببدأ اعمل غرز على الاطراف البلاستيك الموجودة فوق، وبلف الخيط حوالين كل مربع موجود فيه الأطراف البلاستيك، بلف الخيط حواليه علشان أغطي البلاستيك تماما بالخيط، وبعمل ده من الناحية التانية. في الجنب ده كنت اشتغلت بخيط طويل، فلمعة الخيط زي ما احنا شايفين راحت ما عجبتنيش، فاضطريت ان انا اجيب المقص وابدأ ان انا اقص الخيط. دي مشكلة انك تستعملي خيط طويل، الخيط مع كتر الاحتكاك لمعته بتروح. يمكن الكاميرا مش موضحة كل التفاصيل الخيط، بس ده اللي بتلاحظيه لما بتشتغلي بخيط طويل. هبدأ أقص من هنا الخيط وأفك الغرز، وهرجع أعملها تاني بخيط تاني، لأن لمعة الخيط بتتغير. وكان في جزء تاني برضو عندي هنا في الشبك كنت استعملت خيط طويل، عايزاكم تشوفوا هنا الفرق. لمعة الخيط اتغيرت في الجزء اللي أنا ماسكاه بإيدي دلوقتي، لمعة الخيط اختفت مع الغرز، بسبب ان الخيط كان طويل عن اللازم، كنت مستعملة تقريبا متر، فلما وصلت لنهاية الخيط اللمعة اختفت مع كتر الاحتكاك ومع الغرز. فالجزء ده برضو
هفك الخيط وافك الغرز وارجع اعملها مرة تانية. زي ما احنا شايفين فكيت الغرز وعملتها بخيط من اول وجديد. فمن البداية لما بشتغل بخيط قصير نص متر او اقل من كده علشان احافظ على لمعة الخيط. بالنسبة لأطراف الخيوط بدخلها تحت الغرز، بسحبها بالإبرة زي ما وضحت قبل كده. والطريقة التانية ان انا ممكن اخيطها، علشان انا هنا قصيت كتير وفكيت غرز وعملت غرز، فالاطراف هنا معايا كانت زيادة. بس لو بدأتي صح من الاول واستعملتي نص متر مش هيظهر معاكي مشكلة اطراف الخيوط الزيادة. بحاول ان انا اخيط على اطراف الخيط، ما دخلش الابرة في كل الخيط لان هو بيكون سميك وبيكون تقيل على الابرة. فبخيط بلطف، مجرد بس ان انا اثبت اطراف الخيوط مع بعضها. والطريقة التانية ان انا اسحبه تحت الغرز بتكون اسهل من كده. بس هنا كانت اطراف الخيوط قصيرة او قصيتها زيادة، فمعرفتش ان انا اسحبها تحت الغرز بشكل مناسب فخيطتها مع بعضها. دي اطراف الخيوط والطويلة طبعا زي ما وضحت قبل كده. لما بتستعملي خيط قصير بيفضل محافظ على لمعته، فنخلي بالنا من الغلطة دي ما نعملهاش. هبدأ دلوقتي اجهز البطانة، احط عليها الشنطة وبعدين ابدأ اقص البطانة حوالين الشبك. وانتبه لفكرة ان انا اسيب حوالي 2 سنتيمتر من كل ناحية كمسافة عشان اقدر اتني القماش واعرف اخيطه من كل ناحية. بثبت البطانة على الشبك، من كل جزء بحط دبوس علشان بس يكون المكان ثابت ما يتغيرش معايا اثناء الخياطة. هحتاج ان انا احط 3 ابر، والجزء الاخير انا هشتغل فيه فهثبته مع الخياطة. الفكرة في تثبيت الابر هي فكرة يعني تثبيت البطانة علشان ما تتحركش اثناء الخياطة. احيانا وانتي بتشتغلي في جزء معين من البطانة بتلاقي البطانة اتحركت من مكانها وشكل البطانة في النهاية في خلل وفي مشكلة. هستعمل إبرة وخيط خاصين بالملابس. بعد كده أبدأ أتني أطراف القماش وأخيط البطانة من كل ناحية. القماش الموجود في الزوايا ببدأ أقصه بعد ما أوصل للجنب بتاعه. يعني أنا دلوقتي عايزة أتني فمش هعرف أتني، فهحتاج إن أنا أقص حتة صغيرة جدا على قد ما أنا محتاجة، ما أقصش أزيد من كده، وأبدأ أتني القماش وأكمل خياطة.
وانا بخيط مش محتاجة ان انا ادخل ابرة في الغرزة الجلد كلها، بدخلها بس في طرف الخيط، وبكمل الغرز لغاية النهاية. وده بيكون شكل البطانة بعد ما بتتخيط كلها. بكده يكون انتهى الجزء التاني. شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثالث والأخير من عمل الشنطة.